قبل 3 سنوات بسوق الغزل نفس هذا المكان كان حجي اسمه ابو علاء يبيع الدهينه، بس بعد ما توفى والله يرحمه ان شاء الله نترحم عليه. من هذا الفيديو صار ابنه احمد هو الاب والاخ لاخوانه ويساعدهم بالرزق مال الدهينه، فاتمنى الدعم له من جولات عبد الله الشحماني. العبوك هسه وياكم واجربها. والله تخبل. عشيرك احمد قلبي. حبيبي الف عافية. احمد انا الف عافية. واحلى شيء باحمد متمالك القوة مالته هو قاعد يبيع الدهينه، وهاي سعرها بس ب 500 دينار. وهسه حاويكم الدهينه مالت بيها جوز والطعم مالته كلش طيب والكيلو ب6. انا سعرها ب 500 دينار بس باعوا لي اياها، بها بركة وخير من الله همين، فيستاهل الدعم جولات عبد الله الشحماني. ايش قد سعر هذا الكيلو قلبي؟ كيلو ب6. 6000 دينار عشان مداري. الدهينه الاولى هنا موجودة قدامكم، اطيب دهينه موجودة. بعد جوز مبروش اللي بيها يابا عالمية والله. ساعة الجمهورية كل يومية موجودة هناك. إي. من يا ساعة تفتح ساعة الجمهورية؟ من الساعة بال10 إي. لحد 2. لحد 2. تمام. هذا هنا مكانك بس يوم الجمعة، ارقى دهينه موجودة، اصبع على النظافة والجوز مالتها. الله يرحم الوالد ان شاء الله. يرحم والدك.